ها سي بون. البيلوت لابس عليه ولا بالعربي ترى؟ ما وصلتوش بعيد شويه لحظه. فازي Sortie de la véhicule de direction de course. Sortie du véhicule de la direction de course. We are Prodigy. شو اسمعني الكاسك والجواندويت والبوت صحيت تجيبهم معاك صحيت بر سي لو كونترول تكنيك اون كونترول لا موتو الضوء الفرينوات فيه شي حاجه مكسره تنجم لطف لا قدر الله كيف تيح تخبشوا جور مانيت تي كالبي هذوما اذا كان ما يشدوش بلاصتهم ساعات نسكروهم فقدوا له النوامر نتاعو هذوما النوامر محطوطين مليح ولا فما نومر نتاع سيكوريتي نحطوه له لهنا وكاو لطف لا قدر الله هو تصير له حاجه اي بي فوالا سي تو ونفقدوه هو اون طونك البلوزون نتاعو السروال البوت الكاسك الكواندوات لو باريم en fait c'est ce que j'ai ici là c'est bien ce que j'ai ici هاو لو كنترول تكنيك هاو سكيفو كونترولي الكاسك كومبينيزون غون بوت دورسال والفيكول الماركه التيب البلاكه نتاعو هذوما تاع النوامر والبوبليسيتي كانوا محطوطين ولا لا كنترول دو سيكوريتي ماشين اللي كنت نحكي لك عليه كنترول دو فريناج بنوماتيك باهي ولا لا لي فران والضوء خاطر فما ليزون للضوء معناها لازم يمشي بالكدا هاو هاي سيدي وين الكاسكي هذه مش انتقل هاي باهي الكاسك امريكي فوالا درسال حتى لهنا فوالا اي فوالا أنا بديت عمري 13 خديت موتور اسمه زيت 750 خذاها لي باب من وقتها بديت نسوق وناخذ من بعد عرفت صحابي بعد ولينا عنا جروب نتلموا الناس كل هوني الناس كل نعرفوا بعض ما نعرفوش بعض ما نعرفوش نعرفوه الناس كل نسوقوا موتورات. Je suis ici avec ma moto, il est la quatrième fois que je suis ici en Tataouine et la deuxième fois pour la course des rallye routiers, rallye road. C'est très belle, je suis très content. J'ai gagné le mois de janvier et j'arrive deuxième. J'ai 60 ans. Et bon, j'ai fait un bon test, j'arrive deuxième, je n'en sais pas pourquoi. هذه هواية نمارس فيها خاطر الوالد ديجا اللي خلانا نتعلقوا بها الهواية هذه. بوع جد نسوقوا في الموتوات من وقت اللي تخلقنا. عائلة كاملة تسوق في الموتوات. العم والخالة والخال وولادي كل يسوقوا. 6 سنين جربت 50 مرة خويا ديجا هو علمني. ومن بعد كي كبرت شويه هكا وليت نخرج معاهم نطلع مع خويا نطلع مع با لي سورتي من بعد تعلمت مستانسه من صغرها مع بوها بالموتو وتسوق. وانت تسوق؟ لا انا نطلع مع المسيو بركا
سي با فورسيمون أنا تكون الموتو جوست كان على الأولاد، ديجا هو كي تجي تشوف حتى من قبل ديجا تفرج ساعات على تصاور نواغي بلون تلقى فيهم نساء يسوقوا في لي موتو. دونك بالعكس اني نشجع البنات تتعلم وتاخذ دي بيرمي وتشارك مع لي كلوب و ça reste une bonne expérience. Je suis la championne de la Tunisie في moto de route. عملنا ولا la championne. J'ai eu mon permis عام 92 ونسوق من وقتها. كي تطلع الموتو ديجا تحس روحك في دنيا اخرى، سورتو تعمل دي فولمون تتفرهد تعمل جو بلوس برشا عباد يوليو كي راهو موتوات مساعدين يتمنيو ديجا فما برشا عباد نتصورهم كي راهو سورتو طفله يتمنيو انهم هما كيف كيف يتعلموا يسوقوا زادا كيفنا ويخرجوا معنا. En 2011, je suis arrivé en Tunisie en 2011 sur une organisation d'un rallye qui s'appelait le Tunisia Road Rally, où il y avait une quarantaine de pilotes français, tunisiens, quelques Tunisiens. En 2012, il y a eu le Tunisie Rally Tour, le TRT, où j'étais dessus aussi comme directeur de spécial. Et cette année, au mois de mai, il y a le Tunisian Moto Tour, où théoriquement je serai aussi directeur de spécial. Et donc j'ai envie que les Tunisiens se mettent dans le rallye et puissent progresser très rapidement. La Tunisie, il y a un problème. Tous les motos, ils sont très chers. Et ça, je pense qu'il y a un problème pour le développement de l'activité des motards en Tunisie. Aussi, toutes les stations, aussi toutes les questions avec l'administration, c'est tout compliqué. Très compliqué. Aussi pour une personne qui est étranger avec moi, avoir la moto ici, il est très compliqué. Et ça, c'est pas bon. Ça, c'est un sport. Ça, c'est une passion. Et aussi en Tunisie, beaucoup de personnes ont la passion. Parce qu'il n'est pas possible d'avoir plus de liberté, d'avoir ici la moto pour la passion qu'il a en personne. Donc le vendredi, le départ le Grand Prix Festival Luxor Rallye routier. Donc le départ du premier pilote خرج 8. Donc les pilotes يخرجوا كل دقيقة عندهم liaison نتاع 150 km باش يحصلوا السبيسيال كرونومتري. كل بيلوت يخرج وحده عنده وقت معين لازم يوصل فيه اللي هو الباز 60 km par heure باش يوصل البوان نتاعو باش يعمل كونترول اورير. كل بيلوت عنده ان رود بوك يتبعه ولحد حد يتبع الاخر. فما بليزيور كونترول دو باساج في الثنيه وفما دي سي اش انترميديير بور لوغ سيكوريتي باش ما يجريوش واحنا عندنا كونترول من كل واحد تعدى في بلاصته ولا. دونك لي بيلوت قاعدين يخرجوا كما تشوفوا توا بالواحد وكي نخرجوا دونك فما كونترول داخل فما كونترول توا نشوفوا اللي الكاسكه نتاعو مسكره ماهيش محلوله وعنده لي بروتيكسيون اللي يلزم باش يخرج. دونك هو توا من هوني حتى 150 كيلومتر تمشيو لها سبيسيال من بعد يحترم معناها اشارات المرور والسرعه وكل شيء. ومن بعد في سبيسيال غاديك الفيتيس اللي هي غوت فيرمي ومحضرينها للفيتيس. عندنا زوز بنات معناها سي اون بروميير في تونس معناها زوز بنات مشاركين في الرالي اللي يعطيهم الصحه خاطر سي اون افونتور الغالي روتي نتاع رشه ثنيه ماشي وحدك هكاكا سيرتو في تطاوين معناها الصحراء في دون دي بيزاج ياسر مزيانين. دونك هما تيشيخوا اونتر السبور والكولتور والبيزاج والتوريزم وكل شيء. ملي تخرج من باب لوتيل حتى لين توصل هنا فهمت. يلزم عندك وقتك، يلزم لا تجري اكثر لا تجي يعطيوك بار اكزومبل ساعه يلزمك توصل في ساعه لا اكثر لا اقل.
CH, donc CH c'est contrôle horaire. Les pilotes يجيو من الليزون يقفوا هوني يعملوا لو كنترول هورير نتاعهم يسجلوا لهم وقتهم ومن بعد يتعداو للديبار نتاع سبيسيال. Le départ donc sera donné par ordre d'arrivée au CH d'une minute en minute, donc un par un. يخرجوا من هوني يمشيوا sur une liaison de 41 km et ils reviennent par là. Donc ils auront l'autre CH qui est en bas et ils refont le départ de la spéciale encore une fois. هذا السيركوي اللي نسميوها سبيسيال. دونك هوني الكورس كرونومتري، دونك نمشيو نتفقدوها ونجيو لي ديريكتور دو كورس وكل يشوفوا تو سكي اوبستاكل يعملوا له البروتيكسيون نتاعو او كا تشوت يشوفوا تراجيكتوار الموتور تنجم تاخذو. دونك كان نشوفوا فما بلان دو بروتيكسيون في الباركور ويتفقدوا لي بوست نتاع لي كوميسير يبداو باش لازم الاثنين الكل تبدا يشوفوها لي كوميسير باش كي يتيح الموتور ولا شوت فما حاجه يعلموا عليها الديريكسيون دو كورس باش يبعثوا لامبولانس والطبيب. بالنسبه للسبيسيال هذا شعبة الحصان فيها 6 كوميسير 6 بوست معناها فما جبل وكل دونك الكيس يشوفوه دو بارتو اللي معناها ان بو ديليكات فيها 2 ايبانجل معناها مخطرين شويه اللي حطوا لهم لي بانو نتاعهم دونك سي بون يسون سينيالي. الريدر اش بيه باهي اوكي قولوا هاو خارج. دونك الديريكتور دو كورس باش يسكر سبيسيال توا ما عادش يتعدى حد معناها هو اخر واحد الريسبونسابل نتاع سبيسيال. حتى انا ديريكتور دو كورس ما نخرج منها لو ريسبونسابل نتاع سبيسيال باش يسكرها تولي تحت مسؤوليته دونك ما عادش تبدا فيها حتى كرهبه. دونك انا توا باش نخرج ما عاد حتى حد يتعدى. Alors la tâche du directeur de course est assez importante car c'est lui qui prend la responsabilité d'envoyer les pilotes sur une spéciale. Et s'il prend cette responsabilité, c'est qu'il est sûr que la spéciale est bien sécurisée. Donc les protections, la mise en place des commissaires, la liaison radio, il est maître de la spéciale et c'est lui le patron sur la spéciale et il lance les pilotes que quand il est sûr que tout le monde est bien en place. On met le drapeau à damier pour signaler aux commissaires que la spéciale est rouverte à la circulation. Et quand on repassera avec le drapeau tunisien, ça voudra dire que la spéciale est fermée à la circulation et ouverte aux concurrents. Parce que les concurrents, faut qu'ils puissent courir sur cette partie de route qui est spécialement fermée pour eux. Et ils se permettent de pouvoir rouler beaucoup plus vite et de couper les trajectoires, sachant qu'il n'y a personne qui vient en face. Bon, خرجت 8h17 minutes. Normalement, في CH 2 كونترول هورير 2 نبداو فيها 9h55. كاهو فلت الدورة الأولى ضيعت برشا وقت. توا نحاول باش نريكوبيري في السي اش 4 وكاهو. دونك في الكلاسمون بعد نزيدوه الوقت مثلا نعمل في سبيسيال disons à titre d'exemple 2 minutes il aura des secondes en plus à cause des pénalités. Bien sûr, il y a eu des contrôles passages. Il y a marque le contrôle passage, c'est bon pour lui. Il y a le contrôle passage, c'est qu'il aura une pénalité. Voilà, il ne s'est pas arrêté. Voilà, il est sanctionné. 10 secondes. Sortie de la véhicule de direction de course. Sortie du véhicule de la direction de course.
البوان داريفي شديت الفران في آخر لحظة في شاشور زلقت بها الموتو وما لبس. بتدخل بانيكي ما فما غريفي ما فما حفرة قدامها دونك ضربت فرانسيك والموتو زلقت بها تحت. أختي كي رأتني تفاجأت خاطر صارت لاكت كل قدامها. جوست ديفون بريسك 6 7 متر قدامها كان نستنى فيها خاطر احنا اثنين كل مع بعضنا حابين نسيبوا بعضنا. دونك وصلت لاريفي نتاعي وما حبيتش نعمل ديبار قالت نمشي قدام شويه نغزر لها ان توكا هي قالت لي حويني قالت نغزر لها من الغوترو. ومن بعد كي رجعت بالكهرباء وعرضوني امي وبابا تفاجئوا شويه اما كي راوني الحمد لله نمشي على ساقيا ولباس ما تقلقوش برشا وحتى الميدسان قال لهم لبسنا عليها بنتكم قويه والموتو يعني ظاهرة الموتو يعني هي والموتو حاجة واحدة يعني متكاملين نصوص. حكاية فارغة حكاية شوية خربيشة خاطر لابسة البروتكسيون هذه جابرها بجات في البروتكسيون هما شوية الكاسك وهذوما تخربشوا شوية مي سافا لاباس عليها. حتى الموتو لاباس ما ضرتش برشا. هي نتاع غرامس هذيك الشرم نتاع الموتو. هي موتاغ لازم هذيك سيناتور بعد. وقتها اني قلت مانيش باش نسوق على خاطر من الاول كنت في الحاله نتاع صدمه مازلت كي تحت ومن الاول تفجعت برشا خاطر سخبت روحي تضريت اما من غدوه الصباح ديجا كي عطيوني مفتاح الموتو ديريكتومون غزرت لهم وقلت باش نمشي نسوق بورتون حتى البوس بي نتاعها مكسره ومشيت وقعدت نغزر لها هكا وحبيت نطلع بورتون عندي هكا شويه تردريد اما ما حبونيش سورتو الميدسان تاعي قال لازمك تاخذ بوز صغيره وقالوا لي يعني لازم نرجع. اني فيدي امبوسيبل ما نرجعش خاطر هذيك الهوايه نتاعي ولازم خاطر اي حاجه تحبها لازم فيها ريسك في الدنيا هذه ويلزم انت الريسك هذاك تعرف كيفاش تفيتيه وتكمل في الهوايه نتاعك. Just like the land that bear the name Africa, love is on my mind. It's for everyone, no matter where they're from. Love across all lines. Like the feeling of how the seas are unchanging. Love is a memory. In these last days when unity bears in, truth, love, speak. I need true love. How do you know? Will I what you mean to me? Ouais, je te reçois, tu me la fais venir jusqu'à moi? Et c'est bon, tu comptes jusqu'à 20, tu vas l'avoir. Ouais, mais je sais pas compter jusqu'à 20. C'est compté par les postes, je lui dis tu comptes jusqu'à poste 20. Merci Sultan. On est sur Chinini pour une spéciale qui vont faire 2 fois. Une spéciale de 3 km 100.
Et c'est la dernière spéciale, les 2 dernières spéciales de la 2e manche du championnat de Tunisie. C'est une spéciale que je connais puisque je l'ai faite il y a 2 ans avec le TRT. C'est une spéciale très rapide, avec quelques petites compressions, 2 virages en aveugle, mais ça va très vite. Rony officiel, commissaire de piste. Surtout, je suis pour la sécurité des pilotes. Je signale à la direction de course s'il y a une chute ou أي حاجة تنجم تصير. هوني وان بليس انا هوني رولي نعدي لي زانفورماسيون من خاطر دي فوا ما يخلطوش من مثلا من الكرونو للديريكسيون دو كورس دونك نعدي لي زانفورماسيون بلوس à travers le radio. صحيح برشا تعب ما خويا هوايه. انا هوايتي الموتورات الميكانيك ودي نضحي على الميكانيك ما يسالش نقوم له حتى ل4 تاع الصباح ساعتين ما يقلقنيش عادي. فرهيده واحد يجي يعمل طلعه مش ديما نجي للسود بلوتو انا ما جيت للسود كان في معناتها في لي غالي والله نبدا نعمل جو وحدي مره نغني مره طلعت للجبل هاني مره هبطت نفكر نشوف كل مره كيفاش باش طير القلق وانا ساعات بالجهازات ثم نكلموا بعضنا. تويكا بيسك اخر موتور وصل للبوان ستوب دونك تتعدى باش تتحل البيست يلزم تعدى ديريكسيون دو كورس افيك لو درابو اداميي باش وقتها نخليو العباد تتعدى. عدى ديريكسيون دو كورس سكات كلام ديريكسيون دو كورس تعديت وي تعديت ديريكسيون دو كورس يهبطوا اي حتى يهبطوني انا ما نجمش نهبط. توا كملنا سبيسيال دونك باش نخلطوا على لاريفين تاع الرالي ماذا قصر الزهره دونك ليكيب توا تراهم مزروبين يمشيو باش يحضروا الكورس اللي بعدها عندهم 3 سوايع في يدهم باش الكورس اللي بعدها تكون حاضره دونك ديجا فما اكيب حاضره هوني والاكيب هذه باش تخلط عليهم لو طون لي بيلوت يخلطوا يفطروا ونعملوا الكورس دو كوت غاديك. اي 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 دونك كملنا البارح واليوم الصباح نافيغاسيون اللي هو الغالي روتيي توا في الكورس دو كوت. الوغ دونك كورس دو كوت سي 1.9 كيلومتر كلها صاعدة كلها فيراجات سي ان سيركوي تري تكنيك دونك ils vont faire 4 montées المونتي الأولى جوست ان اسي باش يعرفوا فيها ثنية يعرفوا فيراجاتهم يعرفوا كيفاش يقعد على الانتيريور على الاكستيريور ياكسيليري يطيح دونك المونتي الثانية elle sera بالكرونومتر دونك هذيك باش نعملوا بها الديبار لوردر دو ديبار اللي يعمل اقل كرونو هو اللي يخرج الاولاني والثاني بالثاني انسي دو سويت ومن بعد عندنا الكرونو نتاع هو اللي حشنا به الثاني والثالث فوالا دونك وان شاء الله توفى الكورس وتوفى التظاهره والحمد لله يا رب ان شاء الله الكل يتعداو لاباس ما عندناش حتى اكسيدون ما عندنا حتى شيء ان شاء الله الامبيلونس تروح على روحها فارغه ان شاء الله. سلطان يا سلطان الكاميرا تصور تفضل جبنا لا وكلنا
لا شربنا زعيم كان امشي منا قد منا اعمل هكا اجا هكا كاروتا شنو يا اخوي كاروتا شنو يا اخوي كاروتا اليوم جرينا وتحويصه ميم طون سيتي بيان باسي مي شويه تعبوا برا وسخانه وسيتو سورتو في كل فيراج هكا ولا في كل طرف هكا غريفي نتذكر اختي كيفاش طاحت دونك نعاود ننقص ونعاود نبانيكي مي من بعد الحمد لله سافا لاباس مفيد انه واحد وصل ولاباس الحمد لله. C'est beau de voir le sport mécanique في تونس qui est en train d'avancer, العباد qui commence à devenir un peu plus professionnel. قبل كنا نشوفوا الموتورات معناها c'est que des groupes amateurs مغروم موتور يحوس. C'est beau de voir ça encadré avec des professionnels, avec toute la sécurité nécessaire et de leur permettre de pratiquer leur sport favori dans un bon cadre. اكسبيريونس تحفنا تعلمت منها برشا حاجات تعلمت منها انه فيها راهو ريسك سي اوبليغاتوار انه واحد يكون بالحق بروتيجي خاطرني اختي كان ما جاتش بروتيجي البارح الله يقدر عليها كانت تنجم كنا نجموا ما تكونش موجوده معنا مي الحمد لله لابسه البروتيكسيون نتاعها كامله الحمد لله الكاسك نتاعها تحفون لابسه كل شيء تو لي زيكيبمون دونك الحمد لله لاباس الميكانيك يتعوض من الانسان ديما يحاول يستحفظ على روحه. خالد الصافي ضربنا الشر، خالد الصافي مجوعنا، خالد الصافي معطشنا، خالد الصافي يؤمر فينا نهار كامل نهار وليل، جايب القوره من برا ومخليهم للشر وفي قاعدين تحت الشمس وخالد الصافي معطلنا هكا من غير ماكله من غير شرب مش معقول. وكا هو ويوفا ما عندوش مبرر. سكر البرنامج سكر البرنامج بطل كورس ربي يهديه وكا هو